محرز تاع ليستر ماشي هو محرز هذا. واش ما تغيرش فيه؟ محرز تاع ليستر حاسم، وهذا محرز حاسم ولا لا؟ حاسم في السعوديه. ما دام راك حاسم في السعودية ودا دوري ابطال اسيا تبع للمرة الثانيه. نعم. دوري ابطال اسيا وين النادي تاعو تاريخه كاع ما داش دوري ابطال اسيا. صنع تاريخ لنادي. صنع تاريخ لنادي، خاطش هو فاهم قوته، هو jamais كان explosif، عمره ما كان انفجاري، هو الخاصية الاولى تاعو يعتمد على سرعة القرار كما قلت لك، ماشي سرعة الجسد. نعم. ولو كان تطلق تفهم. نعم. كملنا التحليل باش نسمع راي عمي جمال ربما deuxième balle. التمركز تاعو يكون dynamique حسب مسارات اللعب. انت حبيتو يدخل في la surface تما كاينين densité، كاين كثافه، لازم يليبري روحه، لازم يحرر نفسه، وكي يحرر نفسه شوف سرعة القرار، يسبق المدافع بخطوه، يمد لك الكره في افضل مكان، ومن بعد خلاص بيت، ومن بعد يوسف، وبعد بيت، وهذا البيت جاب لك دوري ابطال اسيا، وهذا دوري ابطال اسيا صنع التاريخ، وقبلها عندك دوري ابطال اسيا وال coup franc تاع نيجيريا لحقك la finale. هاد الاحصائيات وهاد الارقام هي اللي تخليك اسطوره. افضل لاعب في التاريخ بالنسبة لك، تاريخ كره قدم جزائريه؟ في كره القدم الجزائرية هذا سؤال صعب، احنا ما نحبش ندخل في الافضل لانه كاين تاع قلت اسطوره. ايه اسطوره، même رابح ماجر اسطوره، même الخضر بلومي اسطوره، انا هاد ثلاثة اللي نكلاسيهم des joueurs légendaires. ولكن شكون الافضل فيهم؟ هذا سؤال صعب، شكون الافضل فيهم؟ أنا باش نقول لك شكون meilleur فيهم، انا ما حضرتش الماجر وبلومي، ما نقدرش يكون عندي. من ناحية الالقاب يقال بان محرز. لا لا، carrière محرز ما نعرف.